السلام عليكم الاخوان، كلشي مزيان. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في افضل الاحوال ان شاء الله. اليوم كما قلت لكم فيديو جديد ان شاء الله، غادي يكون خفيف ظريف وغادي يكون فيه استفاده كثيره ان شاء الله. كما كيتسناو بعض الاخوان هذا الفيديو هذا اللي غادي نديرو هذا النهار، اللي عباره عن بغينا نردو مثلا المانيطات. كاين اللي عنده سيستيم بوكلان، كان اللي عنده سيستيم جي سي بي وبغى يردو سيستيم، مثلا عنده سيستيم بوكلان بغى يردو سيستيم جي سي بي، او لا اللي واحد اللي متعلم في البوكلان مولف مانيطات سيستيم بوكلان. اليوم غادي نوريه كيفاش يردو سيستيم جي سي بي بطريقه سهله عاديه، ما فيه حتى شي اشكال. يعني هذه ديالي كان فيه سيستيم بوكلان رديتها سيستيم جي سي بي، يعني ماشي شي حاجه سهله، 5 دقائق ترد داكشي كيما هو كيما بغيت انت نورمال، ولا بغيت دير لها كاع شي سيستيم انت بغيت ما يسوقها غير انت. المهم شغلك هذاك ان شاء الله. اليوم غادي ندير داك الدرس خفيف ظريف ان شاء الله، غادي نفهمو مزيان، وغادي المهم غادي نتعلموا كيفاش ومناش ان شاء الله. حاجه وحده الاخوان اللي غنطلب منكم الاخوان، اللي هي عندي القناه ديالي مازال ما تفعلاتش، القناه مازال ما وصلتش ل 1000 مشترك، وغادي يسدوها ليا القناه ديالي. كنتمنى الدراري اللي كاع اللي شاف هذا الفيديو هذا يدخل عندي، غيلقى الرابط فوق الفيديو، غادي نديرو في الصفحه ديالي. انا ما عنديش حتى مشكل، كنديرو في القناه ديالي يوتيوب، وكنديرو في الصفحه ديالي، وتنديرو في الانستغرام. وكنتمنى ان تدخلوا الرابط اللي فوق الفيديو، دخل القناه، دير واحد الابوني وجيم سبسكرايب ودير الجرس باش يعني نوصل ل 1000 مشترك. راه تنديرو في التواصل الاجتماعي تيوصل ل 20000 مشاهده، 26000 مشاهده او اكثر. بغيت انا 1000 مشترك ان تدخل عندي القناه وتابونا ليها فلاشين باش تفعل القناه باش ما يحذفوها ليش، باش انني نزيد نستمر في الفيديوهات ديالي ونزيد في الاستفاده ان شاء الله. راه يلاه بدينا ان شاء الله. باقين عندي كثير من الاسئله ديال الاخوان اللي راه تيصيفطوا لي عبر الواتساب والفيسبوك، اللي باقيين غنديروا بهم حلقات ان شاء الله باش تعمل فائده الناس جميعا. وكنتمنى اخوتي تعاونوا في هاد لاشين هادي. اللي شاف هاد الفيديو يدخل لي الرابط اللي فوق الفيديو، يدخل لي لاشين ويتابونا لي في لاشين ويدير واحد جيم ويخرج بصحه والراحه وتفرجوا. واللي عنده شي سؤال يكتبوا لي في لي ميساج، وسمحوا لي كتعطل الرد لان الميساجات كثار كاين مع الخدمه وكذا، فاش تنجي نرتاح في الليل تنرد للدراري. واللي عنده شي سؤال مرحبا به. عن التجربه ديالي في هذا الدومين هذا وفي ديبلوم ميكانيك، يعني حاجه اللي نقدر انني نعاون بها مرحبا. وكنحترم كاع المعلمين، وتحيه للحريفيه. يلا نبداو ان شاء الله. اول حاجه غادي نبداو لي مانيط، غادي نفهموا كيفاش بعدا اشنا هي اللي غادي نبدلو، ومن بعد غادي نهبطوا لافليش غنوريكم كيفاش ديروا لها. حاجه سهله، ان كاينين الحريفيه اللي عارفين هاد القضيه هذه، كاين اللي ما تيعرفهاش. هذه اللي الصراحه مثلا واحد يلاه تعلم شي ماكينه فيها سيستيم بوكلان، مشى لواحد الشركه عندها ولقى سيستيم جي سي بي، غادي يلقى صعوبات. ولكن الا كانت عنده هذه الفكره في راسو، 5 دقائق غادي يهبط، غادي يحيد الفيكسيبلات، غيرد يقلبهم. هو عنده سيستيم بوكلان اللي مولف هو، وما غاديش يكون عنده حتى شي مشكل ان شاء الله. ولا شي واحد يلاه شاري ماكينه ديالو غيبدا يتخبط بها، اللهم يرد لها التيوات كيف بغى. وهذا هو المقصود الاخوان. يلا نبداو ان شاء الله على بركه الله. بسم الله الاخوان. باش نشرحوا داكشي علاش تنهضروا، انا عندي فيها سيستيم جي سي بي، يعني هذه كيما راكم كتشوفوها، هذيك هي اللي عندي انا دابا. مثلا بغيت نردها سيستيم بوكلان، غادي نهز هاد الجهه هذه غادي نردها لهنا، وهذه غادي نردها لهاد الجهه، يعني الدوزيام برا باغي نردها لليسار. وهذه الفيران ديال لافليش كامله غادي نردها لليمن. كنتمنى انكم تفهموا هذا الدرس هذا ان شاء الله. غادي نهبط لتحت وغادي نوريكم يعني التكميله باش تفهموا مزيان. هنا الاخوان باش نفهموا مزيان، انا عندي سيستيم جي سي بي باغي نرد سيستيم بوكلان، يعني هاد البيران، هذا الفيكسيبل ديال هاد البيران غنبدلهم مع هذا نتاع الدوزيام برا. هذا هو ديال الدوزيام برا، وهذا هو الدرع نتاع لافليش كامله. باغي نبدلهم، غادي نحيد هاد التيوات هنا وغادي نلصقهم لهذا، وهذا ديال هذا غادي نردوهم لهاد الجهه، ولكن ماشي من هنا. غادي نجيو لهاد البلاصه الاخوان فاش مجموعين التيوات. هادو هو نتاع الدرع كامل، وهادو نتاع الدوزيام برا. كنتمنى انكم تفهموني مزيان. وهادو يعني نتاع التيليسكوب انا ما عنديش، وهذا نتاع الكودي.
غادي نهزو هاد الوسطانيين نحيدوهم من هنا وغادي نردوهم للفوق، وهاد الفوقانيين غادي نردوهم هنا للوسط. كنتمنى انكم فهمتوني مزيان. هادو غادي نردوهم للفوق وهادو غادي نردوهم لتحت، يعني باش يولي الزيت اللي غادي كتدفع في الدوزيام برا غتولي ترجع للبيران الكبير نتاع لافليش، وهادو غتولي تاع البيران اللي تهز لافليش كامله غيولي يدفع الزيت للدوزيام برا. هادي الاخوان بالنسبه للجي سي بي. وبالنسبه للمكان مثلا الاماكن الاخرى ام سيت او مثلا كاتر بيلار او لا مثلا، خصكم ضروري انك تراقب هاد التيوات هادو فين غاديين، واش لاصقين بلاصتهم، يعني غتبعهم فين راهم، يعني ما تمشيش تقلب تولي تقلب انت الكودي تردو البلاصه اللي غير صحيحه. غتراعي التيوات فين راهم خارجين هنا باش يعني الاخوان باش ما تغلطش ترد. وهذا نتاع الدوزيام برا غتبعوا فين غادي لهنا باش يعني باش تبدل ديال الدوزيام، يعني باش تبدل ديال الدوزيام برا تبدلوا مع هذا البيران الكبير. وكنتمنى يا اخوان انكم تفهموا هذا الدرس وتوصل الفكره كما ينبغي ان شاء الله. هذا هو الاخوان، ما تنساوناش تطال هذيك البوطونه الحمراء وتجيم وبارطاجي مع اصحابك هذه الحلقه هذه ان شاء الله. الدرس الجاي ان شاء الله اللي غادي نهضروا على الفلتر اللي راه تيبان لكم كيفاش درت ليه انا ان شاء الله. فيه جوج حلول. هما الحل الاول درتو في الماكينه الاولى، دخلت له الفلتر لداخل، وهاد الماكينه الجوجه درت ليه الفلتر نتاع الزيت اللي هو تيحاول اللي عنده مشكل في الفلتر اللي تينفخو كل نهار معذبو. هذا حل ناضي اللي غادي يخليك على الاقل سيمانه باش غتنفخ الفلتر. وفي الاوقات ديال الشتاء يقدر تمشي حتى ل 15 يوم تنسى عليك الفلتر ان شاء الله. اللي غادي نديروا على الحلقه الجايه ان شاء الله اللي غادي نوريكم كيفاش هذا نتاع الزيت اللي فيه الكاس تيشد الرمله الغليظه، وعاوتاني فيه الكاس نتاع الزيت لتحت كدير له الزيت باش يشد ديك الغبره الرقيقه وتيخلي الفلتر نقي. وعلى المده بعدا كتهنى منه واحد المده ان شاء الله. وهذا هو الاخوان، ما تنساونيش بجيم. يلا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.